السلام عليكم خوتي، نوريكم كيفاش تهرسوا الخط ديال ال zéro و dégradé نقيه. بزاف ديال الناس كيجيهم هاد ال zéro صعيب. كندير رقم 1، كنطراسي الباندا ديالي مزيان، طراسي الباندا مزيان، ما طراسيتيها مزيان، طراسيتيها مزيان وبينتي الخط مزيان. كندير الواحد هنا، كاين الرقم 3 هنا، كندير الرقم 1.5، كندير رقم 1.5، كنزيد عليه ال zéro ونص هي 2، كنهرس هاد الخط هذا. كنهرس هاد الخط واخا مضروبة 3 الفوق، تخدمها بهاد الجوج الصغيرة. كدير الرقم 1.5، كنهرس هاد الخط هذا. باش نهرس الخط ديال رقم 1، متنساش ليه، خليه. كيمشي الخط ديال 1، كندير رقم ال zéro ونص. اللي عندو المشطة ديال ال zéro ونص يدير، ما كنطلعش بزاف، كنخدم هاد ال zéro ونص غير لتحت، كنطلعش بزاف، حيت كاين اللي كيخدم بهاد ال zéro ونص وكيطلع بزاف. الدراري اللي وراوني الفيديوهات خدموا هاد الخدمة هادي، ضروري خصك تخدم هاد الخدمة هادي، حيت وراوني الدراري شي ديكراديات ما مخدومينش مزيان. خصك تتبع الخدمة، الا ما تبعتيش الخدمة راه ما غتحطش dégradé. كيف ما شفتو درت رقم zéro ونص، كندير ال flèche الوسط 0.3، 0.3، كنخدم هاد الخط اللي كاين لتحت وما كنطلعش بزاف. دابا كندير 0.1، 0.1، كيف ما شفتو الخط ديال ال zéro. كيف ما شفتو الخوت، الخط تهرس بواحد الطريقة زوينة. متنساوش تخليو لنا j'aime لهاد الفيديو هذا وتبارطاجيو معنا باش توصل الفكرة للجميع.